السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد العصير، الصراحة تيجي زوين ومنعش ومغذي وطبيعي، يمكن لكم ديروه في رمضان ولا حتى بلا رمضان. غنحتاجو فيه كمية ديال ال fraise مقطع. انا درت fraise عادي، ما درتش اللي في المجمد. غنحتاجو جوج ديال الخوخات، واحد الحبة ديال ال mangue وعصير الليمون، ثلاثة د الليمونات غنعصروهم، وشوية ديال السكر والماء على حسب الذوق، شحال بغيتو ديروا، بغيتوه يكون خاثر ولا جاري، المهم على حسب اللي بغيتو تزيدو. غنبداو ان شاء الله. اول حاجة غنديروها هي غنعصر هذا الليمون. من بعد ما عصرت هذا الليمون فانا غنقشر هاد الحبة ديال ال mangue ونقطعها ومع هاد المكونات الاخرى ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما قشرت الحبة ديال ال mangue فغندوز لهاد الجوج حبات ديال الخوخ، غنقطعهم نيشان بلا ما نقشرهم، حيت هذيك القشرة ديالهم زوينة وحتى كتعطي واحد اللون زوين في العصير وصحية. غنحاول نقطع نيشان في هاد الكاس. من بعد ما نقطعوه غنزيدو هذاك ال fraise ونزيدو حتى الحبة ديال ال mangue اللي قطعنا. هاد العصير الصراحة تيجي زوين، كنتمنى تجربوه، غيعجبكم بزاف ومغذي، يعني بحال هكا في رمضان ديروه في السحور، ما غتحسوش لا بالعطش ولا بالجوع، يعني النهار كامل غتحسوا بريوسكم مزيانين. دابا بعد ما قطعنا دوك جوج حبات ديال الخوخ غنزيدو عليهم هذيك الكمية ديال ال fraise اللي عندنا. بالنسبة لل fraise انا راه درتو طري، يعني ماشي ديال المجمد. بالنسبة للناس اللي عندهم ال fraise مجمد ما يطحنوش العصير حتى يكونوا باغيين يقدموه. غادي نزيد ال mangue، حتى هو، وغادي نزيد هذاك العصير ديال الليمون هو اللي غنطحن به. بالنسبة للسكر انا الصراحة ما تنبغيش ندير السكر في العصير، كيعجبني نديرو بلا، حيت اصلا بلا سكر، حيت اصلا الفواكه اصلا fraise وال mangue والليمون كاع حلوين. غادي نزيد واحد الكمية قليله صافي وغنطحن، واللي بغى يزيد الماء يزيدو. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا، فهو تيجي خاثر والمذاق ديالو الصراحة رائع. ان شاء الله الا جربتوه ما غاديش تندموا وغادي تبقاو ديروه ديما. فهو كيجي على هذا الشكل، كيجي عاقد. وحتى هذوك القشور ديال الخوخ اللي خلينا فيه تيعطي واحد المنظر زوين والمذاق ديالهم زوين. والصراحة ما كاين ما احسن من العصير الطبيعي، يعني ما فيه لا مواد حافظه لا حتى شي حاجة، كتكونوا مصيبينه بيديكم عارفين شنو فيه، وكيجي مغذي وصحي في رمضان وفي الايام العادية. الى عجبكم الفيديو كنتمنى تابوناو في la chaîne ديالي، ديروا like، بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع عصائر اخرى وشهيوات اخرى ان شاء الله.